Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, univers plus de SVT de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la séquence numéro 1. Donc la séquence numéro 1 intitulée la diversité des milieux naturels. La diversité des milieux naturels. Donc dans les pages la page 12 et 13. Donc la page 12 et 13. Donc le manuel هذا غادي نمشيو معاه دو باج بار دو باج. Donc هنايا هاد la séquence qu'est-ce qu'on va on va parler de la diversité يعني تنوع الأوساط الطبيعية. وغادي نجاوبوا على السؤال علاش هاد التنوع؟ علاش ما عندناش ان سول ميليو؟ دونك هذه هو لا كيسيون ديال اليوم، علاش ما عندناش واحد لو ميليو، واحد الوسط الطبيعي فقط؟ علاش عندنا هذا الاختلاف؟ ما هو السبب اللي خلانا كنشوفوا في الطبيعه حنا مادام الانسان لا يتدخل في لا ديفيرسيتي دي ميليو ناتوريل، لا يتدخل في الاوساط الطبيعيه، علاش كتخرج لنا هاد لا ديفيرسيتي؟ علاش هاد الطبيعه كتعطينا تنوع؟ شنو اللي العوامل اللي خلات هذا التنوع؟ دونك هذا هو الموضوع ديالنا. دونك اون فا poser le problème tout près de chez toi يعني قريبا من منزلك ومن مسكنك tu peux observer de nombreux milieux naturels يعني كيمكن تشوف أن واحد العدد ديال الأوساط الطبيعية ils font partie de ton environnement. هاد الأوساط الطبيعية هي كتشكل جزء من البيئة اللي كتعيش فيها. Découvrons ensemble ces milieux de vie. إذن غادي نحاولوا نكتشفوا هاد الأوساط التي نعيش فيها. إذن la première question اللي غنجاوبوا عليها في هاد السيونس quelle différence y a-t-il entre les différents milieux naturels؟ إذن شنو هو الاختلاف بين الأوساط الطبيعية المختلفة؟ هذا من جهة. ثم السؤال الثاني la deuxième question Comment expliquer la diversité des milieux naturels؟ كيف نفسر هاد التنوع؟ علاش هاد التنوع تعطى لنا في الأرض؟ هو الله تعالى هو اللي خلق هاد الشيء بطبيعة الحال. حنا فاش كنقولوا طبيعيا بدون تدخل الإنسان يعني الطبيعة بطبيعة الحال، ولكن الخالق الأول لهاد الشيء هو الله تعالى. ولكن علاش كيتعطى لنا هاد التنوع ديال الأوساط الطبيعية بدون تدخل الإنسان؟ Donc les objectifs à atteindre الأهداف التي سنحققها identifier les différents milieux naturels غادي نحددوا مختلف الأوساط الطبيعية. ثم identifier la différence entre هاد لي بيزاج غنشوفوا بعض المناظر وغادي نحددوا لي ديفيرونس. هاد الوسط يختلف عن الوسط الآخر، بماذا يختلف؟ ثم on va expliquer la diversité des milieux naturels. Donc غادي نفسروا علاش هاد الأوساط الطبيعية هي مختلفة، ما هو السبب في ذلك وما هي العوامل المتدخلة. دونك غنمشيو لاكتيفيتي نيميرو 2 عفوا نيميرو 1 ديكوفرير لي ميليو اكواتيك. إذن هنا الأوساط المائية، غادي نبداو بالأوساط المائية. دونك إلا خدينا هاد الوسط هذا فيه كائنات il y a des êtres vivants et des êtres non vivants كما شفنا الحصة اللي فاتت. هاد لو دوكيمون شنو كيمثل لينا؟ ان بيزاج كوتيي يعني هو منظر ساحلي. هنا هذا شاطئ، هذا منظر ساحلي. هاد المنظر الساحلي شكون هو ليليمون دومينو هنا ولا لو كاركتير دومينو؟ شنو كيطغى هنايا على هاد لو بيزاج؟ كيطغى عليه لو سابل وكيطغى عليه لو. دونك الماء والرمال، هذا حيت هو وسط ساحلي. إذن كاين عندنا الماء وكاين عندنا الرمال، ولكن العنصر الأكثر طغيانا هنايا لو دومينون هو لو. ولهذا هذا الوسط إلي دي أكواتيك. إذن هذا الوسط فهو وسط مائي. إذن هذا الوسط مائي عنده دي زيتر فيفون فيجيتو. إذن هنايا كائنات حية نباتية. هاد الكائنات الحية النباتية كتعيش في الشاطئ وفي الماء والماء المالح. إلا خدينا هاد
لي فيجيتو وديناهم مثلا لواحد الوسط اخر، ربما ما غاديش يعني يتطوروا، ما غاديش يوقع النمو. ولكن هذا هو الوسط الذي تتكيف معه هذه الكائنات. دونك هنا السؤال اللي غادي نطرحه طرحناه، كيف نفسر هذا الاختلاف؟ دابا هذا الوسط هذا هو المنظر نتاعو. الا مشينا لوسط اخر غنلقاو كائنات اخرى ونباتات اخرى وحيوانات اخرى مختلفه على هذا الوسط. اذن كل وسط عنده لي كاركتيرستيك ديالو، كل وسط عنده الخصائص نتاعو خاصه به. شنو هو السبب؟ هو كاين عندنا لا طومبيراتور. اذا هنا درجه الحراره اللي كاينه هنا ماشي هي نفس درجه الحراره مثلا اللي كاينه في هذا لو لاك، مثلا في هذه البحيره. هنايا مثلا الرطوبه اللي كاينه هنا ماشي نفس الرطوبه اللي كاينه هنا. اذا هذا هو اللي كيخلي الاوساط الطبيعيه تختلف من وسط الى اخر. هنا الماء اللي عندنا ماء مالح، هنا الماء عذب، اذا هذا اختلاف. ثم عندنا مثلا الضوء اللي هنا ماشي نفس الضوء اللي هنا، لان حنا كنعرفوا الضوء بالنسبه للنباتات ماذا يمثل. ثم المناخ اللي كاين هنا ماشي نفس المناخ اللي كاين هنا. ثم ايضا لي زاكتيفيتي هيومان، الانشطه ديال الانسان اللي كتمارس في هاد البلاصه ماشي نفس الانشطه اللي كتمارس. فهاد العوامل هي اللي كتخلي لنا التنوع ديال الاوساط الطبيعيه. اذن كذلك هنا لو لاك، هذه بحيره، هاد البحيره ماؤها عذب. هنا عندنا حيوانات، عندنا اشجار، عندنا عشب، عندنا احجار. اذن هذه مكونات عندها يعني تخص البحيره. شكون اللي خلى البحيره تخرج بهذا الشكل هذا في الطبيعه؟ اذن داك الشيء اللي تكلمنا عليه، لان البحيره عندها خصائص ديالها تختلف على لو بيزاج كوتيي كما شفنا. دونك غادي ندوزو دابا. هنايا عندنا جوج ديال لي ميليو اكواتيك اللي الماء هو الذي. دابا علاش كنقولوا الماء؟ الا جبنا هذا الماء وحذفناه من هنا شنو غادي يوقع؟ هذا الوسط غادي يتبدل. هنا كيبان بان اللو هو العنصر اللي خلى هذا الوسط نسميوه وسط مائي. كذلك هنا البحر، الا مثلا هذا الماء البحر اصبح جاف غادي تتبدل الاوضاع وغادي تتبدل الوسط الطبيعي وغيعطينا وسط مختلف على هذا الوسط. دونك هنا غادي ننتقلوا دابا لاباج سويفونت وغادي نتكلموا على لي ميليو تيغستر، يعني الاوساط القاريه. الاوساط القاريه يعني اللي الماء ما موجودش فيها بكثره. دونك هنايا مثلا الا خدينا هاد جوج ديال لي دوكيمون، دونك هنايا اون فوغي، هنايا هادي سي اون فوغي. شكون هو العنصر اللي طاغي هنايا؟ هو التربه الخصبه. هاد التربه خصبه وبالتالي كتنبت فيها نباتات بشكل كثيف كما كنعرفوا حنا الغابه والمكونات نتاعها. وهاد الغابه مادام كاين نباتات فكتكون حيوانات، لان الحيوانات كتغذى على النباتات. هنايا عندنا لو ميليو ديزيرتيك، ان بيزاج ديزيرتيك دونير، يعني وسط صحراوي واحي. هذه واحه، هذه تسمى واحه. اذا لاحظوا هنا شنو هو النبات اللي عندنا النخيل. هنا عندنا النخيل. اذا النخل هو من الطبيعه ديالو انه كيعيش في الصحراء. علاش؟ لان ما كيحتاجش الماء بزاف. لو انه كان كيبغي الماء غادي يعيش، غادي ينبت في الغابه. وهاد الشجره مثلا ما يمكن لهاش تعيش هنا. علاش؟ لان هاد التربه غير صالحه، هذه رمال. الرمال نحن نعلم بان الرمال الماء يتسرب، فالنبات اللي ما يقدرش يحتفظ على الماء في الاعضاء والاجزاء نتاعو ما يمكنش يعيش في هذه البلاصه هذه. ولهذا كنوجدوا بان نباتات ديال الصحراء هي نباتات خاصه بالصحراء، والنباتات ديال الغابه خاصه بالغابه. شنو اللي كيتحكم في هذا الشيء؟ الماء والمناخ كما قلنا قبيله، الرطوبه، درجه الحراره. اذا هذه هي العوامل التي تتحكم في نشوء وسط يختلف عن وسط اخر. اذا هنايا مثلا التربه اللي هنا كتحتفظ بالماء، هي تربه خصبات كتحتفظ بالماء وكتخلي هذه الاشجار تنمو. اذا هنا هذه النباتات تتكيف مع هذا الوسط. هنا النباتات اللي ما تستطعش تخزن الماء عندها في الاجزاء نتاعها ما تقدرش تعيش هنا.
فستدبل وستموت. وبالتالي فلكل نبات يعني وسطه الذي يتكيف معه، وكذلك حتى الحيوانات. هناك بعض الحيوانات اللي غادي تستطيع تعيش في هذا المكان، وهناك حيوانات تستطيع تعيش هنا وما تعيش هنا. إذن غادي نمشيو لي دو زوتر دوكيومون. عندنا هنا اون مار، المستنقع كذلك فهو وسط يعتبر تيغستر. علاش؟ لأن النسبة ديال الماء هنا ضئيلة ماشي كبيرة بارابور كما شفنا قبيله في لي ميليو اكواتيك. لي ميليو اكواتيك عندنا الماء بزاف، عندنا البحر، عندنا البحيرة. هنا الماء قليل، يعني غير واحد الجزء ديال الماء. كذلك بالنسبة لو بيزاج دان واد، الواد هو عاوتاني واحد الواد شي مرات راه كيمكن ينشف، كيمكن ما يبقاش الماء الا جات يعني جفاف، وبالتالي غادي يتبدل الوضع ديال هذا الوسط. ولكن هذا الماء مهم بالنسبة لهذا الوسط، يساعد على نمو النباتات وكذلك الحيوانات. إذن هذا كذلك يعتبر قاري. لماذا؟ لأن عندنا النسبة ديال الماء قليلة، فالجزء اللي طاغي هنا هو التربة ولي غوش، الصخور والتربة. إذن من خلال هاد الملاحظة اللي لاحظنا، دونك دابا غادي ننتقلوا بوغ ريبوندر او كيسيون ديال هاد الشيء اللي شفنا في هاد المناظر هادو وهاد الوثائق. دونك جو رياليز. La première question, identifier les composantes et les caractéristiques des milieux naturels représentés par le document, les documents de 1 à 6. إذن شفنا 6 ديال لي دوكيومون. إذن هنا السؤال هو خصنا نحددوا المكونات والخصائص نتاع لي ميليو ناتوريل اللي عندنا في هاد الوثائق هادو. اذا بالنسبه لينا شنو شفنا في هاد الوثائق؟ دونك لي ميليو ناتوريل se caractérisent par une grande diversité، يعني هاد الاوساط تتميز بالتنوع دون لور اسبي جينيرو. اذا شفنا فيها لو ميليو مارين اللي هو الوسط البحري، شفنا في لو دوكيمون الاول. ثم شفنا في ان دوكيمون وسط ساحلي ميليو كوتيي، شفنا لو لاك، شفنا لا فوري اللي هي الغابه، شفنا لو ديزير، شفنا لو مار اللي هو المستنقع ولا البركه المائيه، ثم لا ريفيير، ثم لا فلوف ايتترا. اذا هادو هما الانواع اللي عندنا، منهم دي ميليو كي سون terrestres ومنهم دي ميليو كي سون aquatiques، يعني أوساط مائية وأوساط قارية. Néanmoins, ces milieux ont plusieurs caractéristiques communes que l'on peut résumer comme suit. إذن هاد الأوساط عندها دي كاركتيرستيك، خصائص مشتركة. شنو هما هاد الخصائص؟ دونك كاين عندنا دي زيليمون مينيرو، لي زيليمون مينيرو اللي هما المكونات المعدنيه، اولا كنقولوا شي مرات لي زيليمون فيزيك. سو سون دي زيليمون ناتوريل كي نو سون با فيفون. اذا هاد المكونات غير حيه، نو سون با فيفون. اذا هاد المكونات اللي كنسميوها المكونات المعدنيه او المكونات الفيزيائيه هي غير حيه. مثلا من بين هاد المكونات كاين عندنا لو، كاين عندنا لير، وكاين عندنا لي غوش. هاد المكونات تسمى مكونات معدنيه. علاش؟ لان فيها المعادن، داكشي علاش كنسميوها مينيرال. عندنا لي زيتر فيفون، كاين عندنا لي زيليمون مينيرو وعندنا لي زيتر فيفون. لي زيتر فيفون هما المكونات الحيه. والحصه اللي دازت تكلمنا وقلنا كتنقسم الى قسمين، كاين عندنا لي زانيمو et les végétaux. باش كنميزوا المكونات الحيه على المكونات الغير الحيه؟ دونك لي زيتر فيفون الناس، اذا المكونات الحيه تتوالد، سونوريس تتغذى، غرونديس تنمو، سو ريبرودويز يعني كتكاثر. مثلا حنا ما عمرنا شفنا مثلا المكونات الغير الحيه تتكاثر. الحجر مثلا، الصخور، هل تتكاثر؟ لا تتكاثر. ما يمكنش نخلي انا مثلا 3 ديال الحجرات وواحد النهار يوليو 7. دونك وبالتالي هذه خاصيه ديال الكائنات الحيه.
ثم il meurt تموت الكائنات الحية تموت لأنها تتنفس وكذلك غيسبير كاينة هنايا واحد المعلومة كذلك غيسبير كذلك تتنفس غيسبير دونك غيسبير تتنفس دونك هذا بالنسبة لا بروميير كيستيون لا دوزيام كيستيون فورميلي des hypothèses pour expliquer les différences entre ces différents milieux. دابا غنحطوا بعض الفرضيات تفسر علاش عندنا اختلاف في الاوساط الطبيعي. اذا بعض الفرضيات ومن بعد غادي نجاوبوا على السؤال. دونك من بين الفرضيه الاولى مثلا هاد الاوساط مثلا peut-être chaque milieu a des caractéristiques physiques qui lui sont propres. يعني علاش عندنا اختلاف في الاوساط الطبيعيه؟ ربما هاد الاوساط عندها دي كاركتيرستيك فيزيك، يعني مثلا هذا فيه الماء بزاف، هذا فيه الهواء بزاف، هذا فيه الصخور بزاف، هذا ما فيهش الصخور. اذا الذي يتحكم هو لي كاركتيرستيك فيزيك. كل وسط عنده دي كاركتيرستيك خاصه به. دونك qui lui appartient مثلا l'éclairement, la température, l'humidité كذلك كما تكلمنا في البداية ديال الحصة وقلنا نقدروا نزيدوا المناخ اللي هو دونك حتى هو يتدخل. الأنشطة الإنسانية كذلك تتدخل. هذه افتراض، هذا افتراض. الافتراض الثاني اللي نقدروا نفترضوه peut-être les milieux sont de nature différente. يعني هاد الأوساط مختلفة بحيث عندنا ما هو قاري وعندنا ما هو أكواتيك، ما هو قاري وما هو مائي. هذا الاختلاف ربما حتى هو خلانا وخرج لنا اختلاف في الأوساط الطبيعية. ثم من بين الافتراضات اللي نفترضوا ربما لي تيب دي زيتر فيفون، الأنواع ديال الكائنات الحية اللي كتعيش في الوسط هي اللي خلات الاختلاف. هادو دي زيبوتيز، هادو فرضيات كيمكن يكونوا صحاح كيمكن ما يكونوش صحاح. دابا غادي نمشيو لا كيسيون سيفونت. ديدويزي لا ديفيرسيتي دي ميليو ناتوريل. دابا غادي نستنتجوا الاختلاف ديال هاد الاوساط الطبيعي. دونك لي ميليو ناتوريل étudiés connaissent une diversification. إذن هاد الأوساط الطبيعية تعرف اختلافا. selon quoi? selon leur type. يعني كاين عندنا des milieux terrestres et des milieux aquatiques. leurs composantes كاين عندنا les composantes vivantes et les composantes non vivantes. ثم leurs caractéristiques physiques اللي تكلمنا عليهم اللي هما l'éclairage, la température, l'humidité, المناخ, le climat, etc. دونك هذا كل ما يتعلق بهاد لا سايونس. هنا بقات لينا une définition à retenir. شنو هو un milieu naturel? C'est un lieu، هو واحد المكان où vivent des êtres vivants qui y trouvent la nourriture, l'abri, le support, etc. إذا الوسط الطبيعي شنو هو؟ هو واحد المكان كتعيش فيه كائنات حية حيث كتلقى لا نوغيتور. إلا ما لقاتش لا نوغيتور راه غتموت. كتلقى المأوى وكتلقى الدعم من طرف داك الوسط داك المكان. إذا هذا كل ما يتعلق بهاد لا سيونس. لا séquence numéro 1 concernant la diversité des milieux naturels, donc la science de vie et de terre de la première année d'enseignement collégial.